تفهموا الحروف؟ توما ايه، لاخاطش انا ما نعرفش نقرا. توما قالوا لي توما تعرفوا تقراو، توروا لي الارقام. هاي جاية، هاي جاية، دوك تجي. جبتي حبه بنانه؟ ايه، مع في اللوجه كليها. ايه، راكم فرحانين؟ راكم فرحانين كي دخلتوا تقراو؟ راكم فرحانين بزاف بزاف ولا شوية شويه؟ صح. اطفال، انا كي كنت صغير كنت قدكم، انا تاني قريت في هذه المدرسه، كنت صغير وقدكم غير هكا غير هكا، وكاني كبرت وكان وليت مهرج وندير في التلفزيون في الروضات والمدارس والناس كامل تتصور معايا، وايضا راني نخدم. ايه، نتوما ثانيك لازم تقراو وتخدموا باش تولوا في التلفزيون، باش تولي. شكون اللي حابة تولي طبيبه؟ شكون اللي حابة تخرج معلم، معلمه؟ شكون؟ ايه، شو كيف انتوما شاطرين. ايه، بوليس. شكون اللي حاب يخرج مدير، مديره؟ شكون اللي حاب يخرج بوليسي؟ شكون اللي حاب يخرج pompier؟ وشكون اللي حابة تخرج معلمه كيما هادي؟ إيه، هذه تخرج retraite، تكبر وتخرج retraite، وما نتوما تولوا في ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ديروا لها تحيه، ديروا لها تحية هكا. صح، هذه معلمه سوم، استاذه سوم، هي اللي عيطت لي وقالت لي لازم تجي وتفرح الاطفال وتلعب معهم وتصور معهم وتشطح معهم. راكم فرحانين بيا؟ عطوا لها bisou، عطوا لها bisou، عطوا لها bisou. صح، انا كي كنت ايه معليش، هيا خلاص. انا نخبي في ماما النوم. ايه ما.